Salut tout le monde, j'ai choisi de vous parler d'un sujet marocain qui regarde les Marocains, un sujet 100% marocain. Je vais vous parler de. بلاتي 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 بلاتي. Quoi? مغربي؟ Ben oui, fier de l'être. مع من كدوي؟ Les Marocains, وفاش كدويو؟ un sujet marocain. وعلاش كدوي فرنسي؟ جاوب جاوب. Ben, je parle couramment le français, j'ai pris l'habitude de parler en français. مزيان تكون دوي بالفرنسي ودوي ب l'anglais والطالياني ودوي بالموزمبيقيه، ولكن بلاتي نسولك، واش الفرنساويين كيدويو بالعربيه؟ وفي نظرك علاش حنا كندويو بالفرنسي؟ Ben, le Maroc est un pays francophone. En plus, on était colonisé par la France. Voilà، هذا اثر الاستعمار في المغرب، حيت فرنسا كانوا مستعمرين شحال هادي وخرجوا وخلاو الاثر ديالهم هنا. علاش حنا ما نتعاملوش بلغتنا؟ مزيان ندويو français، ندويو anglais، ندويو بلغات مزيانين، ولكن ندويو بلغتنا بعدا هي الاولى، ديك الساعه نشوفوا اللغات ديال الناس. للاسف الناس ولاو كياخذوها عياقه وقدسيه، حتى ولينا كنشوفوا انفصام شخصيه في المغاربه، كنشوفوا امهات واباء كيدويو مع ولادهم بالفرنسي، ولاو كيحرصوا يعلموا ولادهم قبل من العربيه. كنحاولوا نفتخروا بشي حاجه ماشي ديالنا. هادشي ولينا كنشوفوه في الشارع وفي التلفازه وفي الدار وفي الاداره، وفي هادشي كله كنقولوا ما علاش الغرب واوروبا حاقريننا، حيت في الاصل حنا حاقرين راسنا. نديروا العز لغتنا كيف ما كيديروا كاع الناس، كيف ما كيديروا الاسبان و les Français، les Anglais، الالمان والروسيين والسوريين و les Indiens. وحاجه اخرى خصوصا عند البنات، ماشي كاع البنات ولكن نسبه كبيره، البنات اللي كيدويو بالمصريه والخليجيه. وباص ايلا باص كتلقاك تاخذ 50 درهم من عند باها وتمشي للسيبر وتبدا تدوي، كاع ولاد الدار كيسمعوا لها الاخبار. هاي انا اسمي لينا، انا بحب القطط كتير. بتحب القطط، بتحب القطط. Bon، علاقة البنات مع المشاش موضوع اخر، خلينا في الموضوع ديالنا احسن. نحاولوا نبقاو في سباقتنا وما نساوش اصلنا، وكيف قال المثل خلق الناس عبيدا للذي يأبى الخضوع. والمرة الجاية عافاك دوي العربية. سلام.